انا هدرت على جال باش هيا ولا غير كيما في راجلي. سكارة في راجل راح تسوق. شوفوا ماشي les hommes، les femmes. ما شاء الله، ربي يحفظك. واش ديري؟ الحاجة الاولى. Très bien. Nombril. بسم الله، نجوز première. ومن بعد ندور على gauche. كلش à gauche. كامل نهبط. Frein à main. Frein à main. Embrayage، غير بالعقل، غير بالعقل، هكذاك. Voilà، دوكا عبزي على l'embrayage كامل، كرازيه كاع. زيدي شويه، زيدي شوية برك، parce que من جهتك تشوفيه يجيك هنا كي تشوفيه نتيا. هكذا embrayage و frein. هاليك، شوف كيفاش تيجيك، ومن بعدك كلش لليمين. À droite. كلش حتى وقتاش تحبسي؟ كي تكون في la ligne droite. اي والله. هبط برك التليفون باش تجوز المراة. Voilà. L'embrayage. اي والله، زيدي شوية. زيد شويه. زيدي تافونسي شويه. زيدي شويه. Voilà، c'est bon. Voilà. ومن بعد ندور نص. ندوره كامله، اي والله. نمشي واحد المتر. واحد المتر. عقل، c'est bon، c'est bon. من بعدك؟ ومن بعد. لا لا، خلي ال volant هكذاك، ديري marche arrière. نعاود نولي marche arrière. اي والله، عاودي marche arrière تاعك، عاوديها، كرازي l'embrayage، جبدي bien عندي وهبطي هكذا. دوكا تشوفي اللور، يدك هادية اليسرى تكون في وسط ال volant كيما تكون الساعة 12 تكون هنا، ويدك اليمنى مور الكرسي تاعي وتشوفي اللور. Voilà، اي والله، très bien. هاي ترجع للور هكذاك. دوكا واش ديري؟ دوري كلش لعندي لليمين. لليمين ونطلق شويه. Très bien. المهم ما كيش تكالي، parce que هادو les repères يتحفظوا. صح، كاملة في رجلك ال créneau، صح، راه في l'embrayage. هادي كي تلحق للنص. Très bien، هكذاك. ومن بعدك كلش اليسار. هي راهي حافظتهم مراحل، انا نهضر باش الناس اللي تبعونا باك يحفظوهم. هتلقي ال frein هكذاك، بالعقل بالعقل. حتى تولي مليحه. Embrayage كامل. L'embrayage كامل، نردها. Pas mal. طلعي ال frein à main، عدلي ال volant تاعك كامل العدل، c'est bon. C'est bon. هكذا، très bien. لا، ما شاء الله راكي. المهم ما كيش تكالي، و les repères راكي حافظتهم برك. انا هدرت على جال باش هيا ولا غير كيما في راجلي. سكارة في راجل راح تسوق. شوفوا ماشي les hommes، les femmes. ما شاء الله، ربي يحفظك.